مساء الخير عليكم. حابب اعمل معاكم الفيديو ده او اللايف ده عشان نتكلم عن دراما رمضان. دراما رمضان يا جماعه، حابب اتكلم كده، ناخد وندي مع بعض، والجيل اللي هو بتاع الثمانينات والجيل التسعينات هيبقى فاهم الكلام ده اكتر من جيل الالفينات، اذا كان حتى جيل الالفينات فيه ريحه من الكلام اللي هنقوله ده. دراما رمضان، ناخد حاجه مثل كده نتكلم فيه مع بعض، مثلا مسلسل زي الاجهر او الافجر ده، معرفش بيسميه، بتاع عمرو سعد ده. انت عايز تقول ايه؟ او ايه اللي قدامك؟ او انت إيه رسالتك في المسلسل ده؟ او ايه الابداع اللي انتوا بتعملوه ان كنتوا تطلعوا مصر بالشكل ده؟ مصر تطلع بالشكل اللي انتوا عايزين تطلعوه ده. الفئة دي موجودة عندنا في المجتمع، موجودة، بس عندنا فئات جميلة كتير، عندنا فئات محترمة كتير، عندنا اوساط عالية وراقية كتير. ليه بنخلي شكل مصر، الدراما المصرية دايما بتعكس الشكل المسيء او الشكل السيء لمصر؟ ليه بتعملوا كده؟ ونرجع في الاول وفي الاخر نقول ايه؟ الجماعه بره بيبصوا لنا، والدول العربيه والدول الغربيه بيبصوا لنا بصه. طب ما احنا اللي بنعمل كده. الابجر ده ولا الابهر ده ولا الافجر ده، ايه اللي انت عامله ده؟ ولغه العيال وهي بتتكلم مع بعض، لغه الفنانين والممثلين بيتكلموا مع بعض عوجين لسانهم، شغل البلطجه ده فاهم؟ والعيال بتجري تتنطط كده، اللي هو شغل البلطجيه يا كده، فاهم؟ ويا صاحبي ومش عارف ايه الكلام، ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ وفي الاخر حضرتك عايز تقول ايه؟ حضرتك كمؤلف العمل، كمخرج العمل، كبطل العمل عمرو سعد، عايز تقول ايه؟ ايه الرساله اللي انت عايز تديها لنا او عايز توصلها لنا او عايز تقولها ايه في المسلسل؟ معرفش، مفيش غير شغل البلطجه، وان مصر شكلها وحش بالشكل ده، وان المجتمعات عندنا بالشكل ده، معرفش، ونرجع نزعل ونقول يمكن انت بتخاطب المشاهده. اهم حاجه عندك المشاهده، من انك انت حتى تقدم عمل ذات قيمه او ليه يعني في مبدأ معين او قيمه معينه بتسوقها. لا، ده انت في دوله بتبهدلها، في دوله صاحبه حضاره كبيره، انت بتقدمها بشكل مش محترم. ده كان مسلسل، ده مسلسلات كتير فيها عربده، فيها سكر، فيها خمره، فيها دعاره، فيها عري، كلام فاضي في فاضي. لما يبدا المسلسل وقاعدين بيلفوا حشيش ده ولا سجاير ملفوفه، وازايز البيره محطوطه قدامهم بيشربوا، والبنات بترقص، وتدخل مراته انت بتخني. ده في رمضان؟ هو انتوا عندكم رمضان زينا يا جماعه ولا ايه؟ هو مرفوض رمضان، غير رمضان مرفوض، لكن ده في رمضان؟ في الدراما المصريه، في المسلسلات المصريه بتتقدم بالشكل ده؟ هو ده كده الدراما او الوجبه اللي انتوا بتقدموها لاطفالنا او عايزين تعلموا ولادنا كده؟ ده مش بس كده، ده حتى الاعلانات. المرشدي عامل اعلان للمطرب محمود العسيلي، مرشدي بتاع المقاولات، بتاع المباني والعمارات، على شط الساحل تقريبا متصور. بنت عريانه خالص، الموديل اللي طالع معاه عريانه خالص، ظهرها بالكامل عريان. هو ده رمضان؟ طب نحترم نفسنا في شهر رمضان بس. ماشي، ها اللي انتوا عايزين تعملوها تقولوش ان انتوا ضد الابداع وان انتوا متخلفين يا سيدي. طب احترموا رمضان بس، مع ان ولادنا ما لهاش ذنب على فكره. مش كفايه ان شهر رمضان بالكامل ما فيهوش مسلسل ديني؟ السنه دي الحمد لله ربنا كرمنا بمسلسل واحد، بعد 10 سنين ما عنديش مسلسل ديني في رمضان، وبنتحايل يا جماعه مسلسل ديني واحد. طب نرجع لورا شويه كده، شوفوا المسلسلات القيم ومسلسلات المبادئ، ومسلسلات اللي بتخاطب الشرايح بتاعت المجتمع بالكامل. مسلسل زي الليالي الحلميه مثلا، وسمان وعكاشه، شوف المسلسل كان عامل ازاي، 6 اجزاء. اعتقد ولا اروع من كده في التناغم بيعزف بالقلم في سيناريو وحوار، بيعزف وكأن القلم ده آلة موسيقية. عمل لنا ملحمة درامية من 6 أجزاء، شبك أسر في بعض كلهم طلعوا قرايب. ليالي الحلمية مش محتاجة أشرح. 6 أجزاء لست رمضان، العالم العربي كله كان بيقعد لما ليالي الحلمية دي، العالم العربي مش في مصر، العالم العربي، لما مسلسل الحلمية يشتغل الشوارع تفضى في العالم العربي كلها في رمضان. والضوء الشارد، رأفت الهجان،
مسلسلات كتير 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 كتير. احنا رحنا فين من ده؟ احنا ايه اللي بنعمله ده؟ وبنصرف فلوس قد كده وملايين قد كده، وفي الاخر نقدم لاولادنا العادات السيئه والتربيه الزفت. يعني عايز ابني يطلع زي عمرو سعد مثلا في الابهر ولا الامهر ولا الافجر ده؟ يعني هو ده كده؟ ده مثل اعلى كده؟ ابني ممكن مثلا ياخده مثل اعلى ويطلع زيه كده بلطجي كده والطريقه دي والشغل ده؟ هو ده لكن مين فينا بقى في جيلنا ما حلمش يبقى رأفت الهجان؟ مين فينا ما حلمش يبقى رأفت الهجان؟ ايه يا جماعه؟ ايه الدوله سايبه كل ده ليه؟ القرف اللي احنا فيه ده هيفضل كده؟ ملناش صحاب. طب حتى الجيل بتاعنا فسد على اخر ايامه. حافظوا على الاجيال الجايه، الجيل اللي جاي والاجيال اللي بعده، ادوها قيم ومبادئ محترمه عشان نضمن حتى يبقى في نفس في الدوله دي شويه، في نظافه في الاخلاق والرقي شويه. حتى الاعلان يا جماعه، كل اعلانات رمضان رقص، كل الاعلانات كلها رقص. فاكرين في برنامج الجورنالجي لما قلت لكم مره واثنين وثلاثه نفس الاعلانات دي يبقى في جمعيه رجال اعمال لرعايه التعليم، جمعيه رجال اعمال لرعايه الصحه، جمعيه رجال اعمال لرعايه التعليم العالي، جمعيه رجال اعمال لرعايه البحث العلمي، وناخد الكوته بتاعت الاعلانات بتاعت رجال الاعمال دي كلها ونعمل لهم اعلانات برضه. بس يعملوا اعلانات يعني هم هيدونا القيمه الاعلانيه اللي بيعلنوا بيها في رمضان وطول السنه، هندخلها للتعليم العادي وللتعليم العالي وللبحث العلمي وللصحه، نساعد بلدنا ونديهم اعلانات بامر من مجلس اعلى الاعلام. ايه المشكله؟ ياخدوا اعلانات ومش اعلانات كمان بقيمه الكوتا بس قدها مرتين. ايه المشكله؟ قرار سيادي. ووظف الفلوس دي بدل ما ياخدوها في الرقص والهلس اللي بيقدموه. يا جماعه خلي بالكم، انا لا راجل عندي انتماء ديني ولا ده، انا ابعد ما يكون من الحكايه دي كده، ابعد ما يكون من الانتماءات الدينيه. ولكن راجل مسلم عارف ديني، حاجج بيت ربنا، عامل اكتر من عمره، حاج بيت ربنا مرتين. عايز ابني ما يطلعش في مناخ سيء زي ده، عايز يطلع في مناخ سوي، مناخ محترم. ابني يعني ولادي، يعني ابني يعني ابناء مصر كلها اولادنا، لكن يطلعوا بالشكل ده كده لا. على الكلام الفاضي اللي بيقدم والوجبه الغريبه اللي بتقدم في رمضان ده، المفروض الشهر الفضيل، شهر الصيام، شهر التعبد، يتقدم بالشكل ده؟ الدراما بتاعتنا واعلاناتنا تتقدم بالشكل ده؟ لا، لا والف لا. طيب قلت لكم نرجع طيب شويه، هقول لكم على مسلسل ابعد شويه تقدم في التسعينات، كان اسمه محمدا رسول الله، للمخرج الراحل الكبير احمد طنطاوي. فاكرينه طبعا، يكفي الاغنيه بس بتاعت المقدمه والنهايه بتاعت ياسمين الخيام. اي حد سمعني دلوقتي عايز يعرف المسلسل ده يكتب بس محمد رسول الله ويسمع المقدمه بس، ويتفرج على الوجبه الروحانيه اللي هياخدها من غنوه ياسمين الخيام في المقدمه. طب المسلسل ده عمل يقدم قصص انبياء كتير، من اول ابو الانبياء سيدنا ابراهيم عليه السلام لغايه ختاما بخاتم الانبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ده مسلسل مرورا بقى، خده بقى مرورا، مر بانبياء ورسل كتير. المسلسل ده على مدار 5 اجزاء، حوالي يعني 150 حلقه، بحوالي 100 ساعه دراما، بيقدم سيره ذاتيه للانبياء، من اول ابو الانبياء سيدنا ابراهيم لغايه خاتم الانبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هي دي المسلسلات، هو ده الاحترام، هي دي الدراما، وده دور الدراما الوطنيه اللي كلنا غبنا دلوقتي ما حد نعرفش. ولادنا ما يعرفوش لون علم مصر ايه، ولادنا ما يعرفوش لون علم مصر ايه. وديكوا شفتوا الفضيحه السنه اللي فاتت في احدى المدارس وما رسم العلم حط اللون الازرق بدل ما يحط اللون الاسود في علم مصر الطلبه. والنصيبه السوداء ان العلم ده تم رفعه في الطابور وحيوا العلم. النصيبه السوداء ده اللي حصل. طيب احنا بقى ما ينفعش ده في حياتنا. اتربينا على رأفت الهجان، على جمعة الشوال، اتربينا على النماذج والرموز الكبيرة دي والناس المحترمة دي. طب ولادنا لا هم شايفين احترام بينا في المجتمع ولا شايفين دراما محترمة راقية تديهم حتى الرموز القديمة. او يعني حتى التلفزيون يا جماعة لا عايز ينتج مسلسل ديني ولا شيء وطني ولا بيعيد القديم. طب عيدوا لنا القديم، يعني عيدوا لنا الحاجات القديمة دي، يعني الوتد والدور الشائد، الضوء الشارد
ارابيسك ورأفت الهجان وليالي الحلميه ومسلسلات ابو العلا البشري، مسلسلات كتير قوي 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 قوي، كلها قيم ومبادئ. عيدوها لنا يا جماعه طالما مش قادرين تنتجوا جديد. عيدوا لنا الحاجات دي لاولادنا. احنا مش عايزين نتفرج عشان نتسلى، احنا عايزين نتفرج عشان نعلم ولادنا يتعلموا، يسمعوا مزيكا محترمه، صوت محترم زي ياسمين الخيام في مقدمه ونهايه مسلسل محترم زي محمد رسول الله للراحل الكبير المخرج المبدع احمد طنطاوي. الولاد يعني من شاب على شيء، من شاب على شيء شاب عليه. الولاد لما يطلعوا على الهلس اللي بيحصل دلوقتي تاكدوا انه بعد كده كل الولاد هيبقى دكتور ومسقط البنطلون لتحت ومقطع من على ركبه، هيبقى صحفي ولا هيبقى معرفش ايه، ويبقى هو دي اخلاقه. هتبقى كارثه. انتوا مش شايفين الكارثه دي بعد 10؟ ما هو الجيل ده اللي هيقابلكم هيبقى قياده الدوله وقياده المجتمع، اللي هيبقى منه الوزراء وهيبقى منه الضباط ومنه الدكاتره ومنه الصحفيين ومنه العسكري على الحدود ومنه القضاه بعد 20 سنه. هل هينفع يبقى بالاخلاق دي المناصب دي؟ ده تبقى نصيبه. وبعدين نرجع نقول ايه اللي حصل في المجتمع؟ ما احنا اللي بنعمل كده في المجتمع، احنا اللي بنشوهه بالشكل ده من خلال الدراما ومن خلال الاعلانات ومن خلال يعني. ليه اللعب دايما على الغرائز؟ ليه الدراما بتلعب الحته دي؟ ليه انا ابني يشوف الحشيش او يشوف الخمره او يشوف البيره محطوط او في رمضان؟ ليه؟ طب ما ينفعش ان احنا حتى نحترم نفسنا شويه في رمضان؟ طب يا جماعه مش عايزين مسلسلات خالص، متشكرين. هما بيقدموا المسلسلات ليه؟ علشان الاعلانات وعشان الفلوس والارباح. بتربحوا على تدمير مجتمع وتدمير امه زي مصر. ازاي يعني؟ ازاي هي دي الربحيه يعني؟ طب العبوا حتى. طب يا جماعه يعني شبعونا. كان زمان يقول لك ايه؟ وجبه دراما مشبعه. التلفزيون المصري بيقدم وجبه دراما، كان صوت القاهره، كان قطاع الانتاج، كانت مدينه الانتاج. النهارده مفيش الكلام ده خالص. النهارده بقى الشغل زي ما انتم شايفينه كده. عمرو سعد طالع لي الابجر ده وعامل لي فيها وعوج لي لسانه، العيال اللي معاه كلها عوجه لسانه، ويا صاحبي وما ينفعش بقى. هو دي اللغه بتاعتنا؟ ابني هيطلع يتكلم كده؟ لا ده انا اخرسه اقطع لسانه واخرسه احسن. بقى هو ده المثل الاعلى لينا؟ لا. وايه والمشاهدات ايه على ودنه؟ لا والله عيب، والله عيب. طبعا مش هننسى ابدا ابدا تصريحات بعض المشايخ، واسف اني بقول مشايخ، زي الراجل اللي اسمه خالد الجندي، اللي كل شويه نقفل بقى الدراما نتكلم بقى في التصريحات. الله ينعل السوشيال ميديا والترند وما ترندش والكلام الفاضي ده. انا هخصص معاكم لايف مخصوص في الموضوع ده، ويعني استحملوني يعني لو تقيل عليكم شويه. لكن ما ينفعش يقول لو الراجل عاشر مراته اثناء الصيام وهو ناسي فيبقى صيامه قائم، مفيش مشكله. انت مجنون يا عم، يا اخي عيب عليك. يعني لو الراجل ناسي، طب والست برضه ناسيه؟ الاتنين عاملين نفسهم ناسيين يعني عشان سعادتك تطلع الفتوى دي، الفتوى الجربانه دي؟ ايه الكلام الفاضي ده؟ والازهر فين؟ وازاي الازهر يسيبه؟ وازاي الازهر يعني المفروض اي حد يعتلي يعني منبر اعلامي يكون باجازه رسميه مكتوبه مختومه من الازهر الشريف، مش اي واحد يضرب دقني ولا بتاع ويروح طالع عامل لي ويتكلم في الدين. يعني ازاي يتم السماح بده؟ المفروض يطلع قرار من الازهر الشريف ممنوع حد يطلع على اي منبر اعلامي او يصرح في اي وسائل مكتوبه او مرئيه اعلاميه الا بمرسوم كتابي، بامر كتابي من الازهر، اجازه من الازهر الشريف. لكن كل واحد بيطلع، وديكوا شايفين خالد الجندي الراجل مش ساكت على نفسه. مره يقول لك ان الكلاب لحمها حلال، كلام لسه قبل رمضان على طول. وليه ما بناكلش لحم الكلاب؟ الكلاب لحمها حلال ومش ناجسه. معرفش الشيخ ده جابه منين الصراحه. في اخر تصريح ليه او اخر تحليل ليه حلل العلاقه الزوجيه في رمضان في ساعات الصيام قبل المغرب في حاله نسيان. الراجل ناس والست ناسيه. طب يبقى ندخل طرف ثالث بقى يكون فاكر ولا حاجه؟ والله عيب عليك. عموما احنا هنخصص حلقه مع بعض الحكايه دي، عشان اصل فيه اكتر من واحد يعني، مش خالد الجندي بس. ده في اللي حلل لحم الحمير، وفي اللي حلل لحم الكلاب، وفي اللي قال لك العلاقه بين الراجل والست ايه، وفي اللي قال لك ان الراجل لو بس مراته قبل الصيام
ما هي يعني مش مشكله، عادي من حقه. وفي اللي يعني كلام كتير في الحته دي، حاجه تقرف بصراحه. الهدف ايه؟ هي مش افتكاسات، لا، ده كل الهدف الترند. يعني لازم يقول اي حاجه، ده راجل دين المفروض، لا ده لازم يقول اي حاجه مغيره للحقيقه وللواقع عشان يركب الترند، عشان يجني الفلوس ويجيب الفلوس، كلام من ده، بدل ما هو قاعد. بقت حاجه تقرف بصراحه. في غيبه من الازهر الشريف، المفروض يقوم بدوره. الازهر مش مبنى، لا، ولا حيطان ولا خرسانات. الازهر ده يعني مناره الاسلام في العالم الاسلامي، مش في الدول العربيه بس، ده قبله الاسلام في العالم الاسلامي كله. اكتر من 2 مليار مسلم، يعني مناره الاسلام بتاعت او قبلتهم هو الازهر الشريف. فازاي الازهر ما يقومش بدوره؟ فضيله الامام الاكبر يطلع قرار يمنع كل من يعتلي منبر اعلامي الا بامر او بسماح من الازهر او اجازه من الازهر الشريف، ونحد من القرف ده. عموما هنخصص مع بعض لايف طويل في الحكايه دي عشان نذكر لكم اسمائهم، كل واحد قال ايه وانتوا تحكموا عليهم.